السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. ما نحبش بزاف نطول في الفيديو تاعي ونهضر بزاف، ندخل directement في الوصفه. اليوم راح نديرو كسره رخسيس تجي بزاف هايله. نديرو 4 كيلات تاع سميد، تخرج لنا 4 خبزات تاع كسره. في كل خبزه نديرو مغرف صغيرة تاع ملح ومغرف ممسوحة تاع خميره تاع الخبز، voilà. من بعد نبلوها بالماء سخون ونعجنوها شوية ونخليوها ترقد لحوالي نصف ساعه. بعد ما ترقد لنا نروحو نعجنوها مليح مليح ونكوروها دوائر كما راكم تشوفوا في la vidéo، ونزيدو نخليوها ترقد لحوالي 10 دقائق هكذاك. ونروحو نسخنو الطاجين تاعنا، باينة هذه. من بعد نروحو نقرصو الكسرة تاعنا. وهذه الوصفة البنات للمبتدئات اللي اول مرة راح يديروا الكسره. هذه الوصفة راح تنجح لكم 100% وراح تعجب بزاف رب العائلة سيداتي. و voilà، تبعوا معايا كيف راح تجي في الاخر تاع الفيديو. تجي بزاف هايله، تجي تذوب في الفم vraiment. شوفوا معايا كيف تجي وقلبوها غير بشوية البنات اللي اول مرة يعني يديروا الكسره، ما تخافوش من النار، OK. Voilà، شوفوا كيف تجي بزاف top. وهذه هي الوصفة تاع اليوم. دمتم في رعاية الله البنات، bye bye.